وجدتكم في فيديو جديد، وكنتمنى الفيديو ديالي ان شاء الله يلقاكم كاملين على خير وبخير. المهم الغزالات ديالي، جبت لكم اليوم واحد الفيتامينات كنديرهم واعرين واعرين واعرين، قلت ما يمكنش ما نشاركهمش معكم. المهم هذا راه داير boom في تيك توك، راه كيقيلو كيهضروا عليه. وهذا يا البنات، هذا واحد البنيته كانت صيفطات لي واحد ال commentaire واحد المرة، قالت لي عافاك وفاء، سميتو عندك شي حاجة للمشاكل لهذا الامعاء. البنات هذا انا اصلا ما خديته، ما كنتش عارفه بان راه هذا راه السحر، هذا واعر واعر. سيروا تدخلوا تشوفوا القنوات ديال الفرنساويين، كيهضروا عليه بزاف بزاف. عرفتوا راه زوين زوين، ما نقولكمش، فيه les vitamines، فيه الزنك وفيه المغنيسيوم. كنت نشوف مغنيسيوم والزنك، كيصفي الذات، كيصفي الامعاء، كيحيد السموم من الذات، surtout اللي فيكم العكز. بحال دابا انا مثلا كنشوف هذاك كديري الخضار وداك الشيء باش تنقي الامعاء ديالك، انا ما فيا ما نديرها صراحه، كنعكز. هذا واعر، ها هو كيجي على هذا الشكل، بودره خضراء، وصراحة الله المذاق ديالو شوية ما زوينش، ولكن انا ولفت به ولا عندي عزيز دابا، ومن شفت السحر اللي كيدير واعر، هذا زوين بزاف. المهم انا كنت خديت فيتامينات ديالي، وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم. المهم البنات راه بزاف بينا حنا كاملين، انا براسي زيدوني عليكم، ملي كيكون شعري كيطيح وكيكون عندي مشاكل في البشرة ديالي وكيكون عندي مشاكل المهم en général صحيه، كنبقى ندير ماسكات لوجهي، ماسكات لشعري، ولكن راه كيكون عندنا نقص فيتامينات. حنا ضروري ناخذ vitamine B12، هذا راه مهم، ماشي ضروري تسناو حتى تمرضوا مثلا، و surtout اللي عندهم الغدة الدرقية راه مزيان بزاف، mais ماشي تسناو حتى يكون عندكم مشكل عاد تمشيو تاكلوا فيتامينات. انا صراحة الله كنت كندير كنت كان ما كان صراحة الله كنتهاون في هاد البلاصة انا ناخذ فيتامينات، surtout عارفين هنا في فرنسا عندنا فيتامينات غاليين، تمشي تاخدي ثلاثة الفيتامينات 100 الاورو، اربعة الفيتامينات. المهم الا خديتي شي حاجة bien sûr qualité و bio هادي وهذا، راه كناخذ اربعة ثلاثة الفيتامينات كتلقاي عندك 90 اورو ولا 93. هذاك الشيء علاش كنتهاون وكنعكس، كنقول نشري حوايج حسن، ندير ماسكات حسن، ولكن راه كنكونوا محتاجين الفيتامينات. والزنك البنات، الزنك اللي شعرها كيطيح وعندها الشيب المتبكر، المهم اللي عندها الشيب في شعرها راه كيكون عندها نقص حاد في الزنك. انا صراحة لا بغيت الزنك ما يكون معاه حتى فيتامين وما لقيتش، عطاتني هذا، قلت لها ماشي مشكل، واخا فيه vitamine D3 و vitamine C، انا بغيت الزنك بوحدو ويكون النسبة عاليه، ما لقيتش، هادشي اللي لقيت. وواحد الحاجة مهمة مهمة البنات، ضروري ديروها مرة مره، ماشي ديروها بزاف، ديروها مرة في العام، مرة في 6 شهور. شوفوا هنا في فرنسا القوريات هاد الشيء كيديروه، كتشوفوهم ديما كيديروه، هما ما كيعطيوكش شي معلومه، ما كيقول لك عليها حتى شي حاجة. راه هاد المعلومات البنات عندكم تهاونوا عليهم والله، ولا سولتيها ولا قلتي لها عطاك السر علاش، كتقول كتكذب عليك، كتقول لك اما خرجوا لي الطبيب ولا باش ما كتعطيكش نصيحه، ما كيبغيوش هنا ينصحوا. واحد الحاجة البنات اللي مهمة ضروري خصكم تاخذوها ضروري، اللي هي البكتيريا النافعة، ضروري البنات، وحال الاقل واحد المرة في 6 شهور ولا مرة في العام تاخذوها. هذه كتلقايهم هنا في فرنسا كياخذوها بزاف، وما حتى شي واحد ما يقول لك علاش. ماشي ضروري تكون هادي، حيت انا براسي عطاتني هادي اول مرة كنشوفها، mais انتي سيري خدي اي بكتيريا نافعه، فيتامينات خديها. المهم عندكم هاد ثلاثة الفيتامينات مهمين. اما واحد لالا الاشواغاندا، سيروا شوفوا البنات شحال كيهضروا عليها، ما نكذبش عليك انا كنجرب، انا واخا شفتهم كيهضروا عليها قلت انا نجرب، واعرة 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 هذه زوينة. هذا اللي عنده اكتئاب، surtout انا كان عندي كيف ما قلت لكم اكتئاب بسبب الغدة الدرقية، هادي كتبقاي عرفتي شنو نقول لك، كتعاود لك بعدا ما كتبقايش معصبة، فيها بزاف ديال المنافع ما نقدرش نقول لكم عليها هكا، لان اصلا هذا الفيديو انا ديالي غير بغيت نوريكم vite fait سميتو الفيتامينات اللي كناخذ وصافي. المهم هادو هما الفيتامينات اللي كناخذ، واعرين بزاف يا البنات، كيغيروا لك حياتك. اصلا déjà ملي كيكون عندك des problèmes ديال الصحة مبليه باتي في هذا الوقت، ولكن انا ملي كنبدا الفيتامينات ديالي كنوض الصباح ما كنفطرش، راني ما فطرتش، كليت غير فيتامينات، وفي وقت الغدا مع جوية الوحدة هكاك، المهم 12 وحده كليت la soupe، شي حاجة خفيفه، حيت عندي واحد الفيتامين هذاك الزنك خصك ضروري ناكلو مع شي حاجة، ناكل معاه شي حاجه، المهم شي حاجة تكون خفيفة. دابا هاد الوقيته انا مبلي باتاي، ايوا ماشي مشكل، غندير قهيوه. المهم درت قهيوه مع شكلاط مع شكلاط. انا اصلا سميتو خصني ضروري اترك. بنات كنت باغا نخرج ولكن الحمد لله ما خرجتش. واحد البرد عندنا خطير. ديالي انا normalement في هاد الوقيته هادي كندير كويس تاعي، و surtout دابا عندنا هاد الجو هذا البرد ضروري خص شي حاجة سخونة. المهم انا الريجيم اللي كنتبعو، الا بغيتو نقول لكم الريجيم اللي كنتبعو مع الفيتامينات نقولها لكم المرة الجاية ان شاء الله. دابا كنت خارجه واحد العاصفة عندنا في فرنسا، راه كيقولوها عندنا في الاخبار وداك الشيء، عاصفة مجهده. عرفتي كنت خارجه حتى خرجت النص ديال الطريق وصافي رجعت بحالي، رجعت كنجري، فزكت اصلا غير هنا في الدرب ديالنا وفزكت. ايوا ورجعت درت قهيوه، قلت فيها خير، درت قهيوه ودرت بوب كورن وغادي نتفرج في شي فيلم ولا شي حاجة ولا شي، عرفت واحد رسوم هو فيلم واعر عاد خرجوه جديد. انا نشوف الا كانت بينا شي حاجة نوريكم. عرفتوا عندنا واحد العاصفة ومجهده. شوفوا عندك تليفوني ولا ما باينش. عرفتوا راه واحد العاصفة عندنا، واحد العاصفة شنقول لكم ما باينش. عرفتوا راه الريح تحليت، غير حليت الشرجم الريح. حشه ديال المعكازات كما كيقولوا vite fait. انا درت هنايا brochette ديال la dinde نديرو في الفران، تشوفوا غادي يعني كندير العشاء ديال المعكازات. المهم هنايا غادي درت ال brochettes غنديرهم غير في الفران بواحد الطريقة ساهله و vite fait. راني خليت لهم في شرموله، ما عنديش المعدنوس وقزبر، داكشي علاش كيبان لكم هكاك. وهنايا بطاطا راني غسلتها مزيان، درت لها الخل وغسلتها ودرتها هنايا باش تنشف، ومن بعد غنديرها هنايا في الفران كتجي واعرة. شوف غادي نديرها في الفران بواحد الطريقة ساهله، انا غادي نديرها معكم وكتجي بنينه. غسلتها مزيان كما قلت لكم بالخل، وغادي ندير لها شوية ديال الزيت الرومية وشوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. المهم هنايا انا درت لهم الملحة وهذا والملحه والبزار والزيت، صافي هادشي اللي درت. المهم هنايا راني درت لهم، غندير لهم الالومنيوم، غنسدهم مزيان وندخلهم للفران على ما يطيبوا، ونرجع نقول لكم كيفاش غادي نكملهم. وهذا وبطاطا نسيت ما وجدتها، نسيت ما وريتكمش الطريقة ديال البطاطا، ولكن المرة الجاية ان شاء الله نشاركها معاكم. المهم داكشي علاش قلت مازال عندي هذا، مازال عندي الوقت، وقلت ندير لكم الماسك. اليوم كندير انا normalement السبت ولا الحد كندير gommage و masque الوجه، surtout هاد الايام وجهي ولا لي حالته مع كنعس معطلة كنقصر وهذا. ايوا دابا اليوم غندير له واحد ال gommage زوين عندي معتمد بزاف، وبغيت نشاركو معكم، ساهل وموجود في كل دار. هانتي تاخدي وكيرجع الوجه نقي كيشعل. تاخدي القهوة، قهوة عادية راني déjà درتهم، تاخدي السكر وسنيده، وتاخدي حليب ديال صحاب اللي عندي هنايا، حليب ديال الكوك، حليب ديال الكوك. الا ما عندكش حليب ديال الكوك ديري الكوك وديري معاه دانون مسوس. الا عندك حليب ديال الكوك من الاحسن. انا منين عندي حليب ديال الكوك ما غنحتاجش ندير معاه دانون، حيت فهمتي، حيت الكوك حليب ديال الكوك كيكون سائل. ولكن الا ما عندكش تقدري ديري الكوك وديري معاه دانون مسوس. المهم غادي نخلطهم مزيان وغنطبقهم على البشرة ديالي بلا ما ندير معكم هادشي باش ما نطولش الفيديو. غادي نخليهم 5 دقائق وغادي نقومي وجهي بشوية بشوية مزيان مزيان، ومن بعد غنرجع معكم وندير الماسك اللي كندير لوجهي. يلا خليكم معايا. ضروري تغسلوا وجهكم من بعد ما ديروا الماسك باي صابونه. المهم انا درت صابونه ديال Dove، وانتم غسلوا وجهكم باي ماسك ولا صابون، باي gommage، اش كنقول، باي غسول ديال الوجه ولا صابونه، من الاحسن صابونه. باش حيت ملي غندير الماسك خصني الوجه يكون نقي، من بعد ال gommage كنغسلوه كيولي نقي. غادي ندير هنا بيض بيضة وغير البيض، الصفر لا، الصفر خليوه، بغيتو ديروه حتى هو من بعد وتخليوه حتى ديروا به ماسك، حتى هو خليوه حتى ديروا به ماسك. وخديت معاه شوية د النشا، ومهم تقريبا معلقه صغيرة ديال النشا ومعلقة صغيرة ديال الكاكاو المر وسميتو ونيسكافيه، قهوة سريعة الذوبان. غادي نطربهم مزيان مزيان، عرفتو حتى البيضة تطلق ديرنا بحال الرغوه، وعاد نطبقها على وجهي. غادي نطربها مزيان، يعني ناخذ معها الوقت ديالي الكافي، غنطربها مزيان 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 حتى ينسجموا مزيان، عاد نديرها لوجهي. هذه كتحيد ديك الخطوط اللي كتكون عندنا في الوجه، وكتحيد سميتو التجاعيد كتحيدهم. هذه غزاله غزاله، عندي اكثرية كنديرها، كتعجبني وكنديرها بزاف. وسميتو وغادي نخليها لمدة 15 دقيقة، لا قديتو 20 25 دقيقة من الاحسن. ومن بعد نغسل الوجه ديالي مزيان ونرجع معكم. البنات هكا خصها تولي، ما عرفتش واش كتبان لكم، عرفتوا راهم منسجمين بحال غندير كيكة. ودابا غنطبقها على الوجه ديالي، هي راه كتجبد الوجه. من اصلا ملي غديروها لوجهكم غتنعسوا، ضروري تنعسوا، غادي الوجه ديالكم كله كيتجبد لتحت. عرفتوا راه كتجبد الوجه بواحد الطريقة ما توقعوهاش، كيرجع الوجه كيبري وزوين. المهم البنات راني ساليت الماسك ديالي، عرفتوا راه واعر واعر واعر، غير داوموا عليه، ما ديروهش مرة واحدة وتقولوا ما كيديرش المفعول، ولكن شوفوا راه اصلا راه على الاقل ولا كيبان المفعول. ال gommage كينقي الوجه وكيرطبو، والماسك كيجبد الوجه. اصلا ملي كديروه راه هذا البشرة ديالكم راه كتجبد. ما قديتش حيت كنت كنصور غير بال débardeur وما لقيتش كندير نوريكم كيفاش كيولي الوجه مجبد. المهم dernière étape كنديرو ما ورد، اي ما ورد عندكم كنمسحو به وجهنا ونبردو به وجهنا مزيان. اصلا عرفتي من مور الماسك صراحة الله كيعجبني هذا نديرو ندخل ندوش نيشان، عرفتو عذبني حيت البيض راكم عارفين كيفاش كيتحيد بواحد العذاب، واخا الصابونه وهذا. ايوا كاين من الاحسن ديروه تكونوا دوشو. ايوا بعض المرات كنديرو انا اكثرية les masques ديالي اكثرية كنديروهم بالليل، الصباح كنكونوا شوية مشغولين. هذا باش يحيد حتى الريحة ديال البيض، اصلا كنكرهو البيض، كيعجبني في الماسكات ديالو mais ما كنحملوش. واخا كنغسل وجهي بزاف المرات mais كيبقى كيجيب لي بالي كيبقى ريحه الزفر. وهذا البنات هذا هادشي علاش بغيت نوريكم beurre de karité. هذا غزال غزال، حاولوا يكون طبيعي 100%. المهم اي beurre de karité عندكم، ماشي بالضرورة يكون هذا، ماشي بالضرورة يكون هذا، ولكن كيرد الوجه كيحمق. شوفوا في الاول، هانتو قربت نساليه. في الاول غادي يجيكم الريحة خانزه هكا، زبدة الكاريتي غاديكم ريحه خانزه، ولكن une fois كتطبقوه على الوجه نديرو هكا على ما يتطلق، لان كيكون قاصح. ملي كتطلقوه، ملي كديروه في الوجه راه ما كتبقاش ديك الريحة الخانزه فيه، راه ما كتبقاش. هذا راه كيرد الوجه. انا اكثر كنقول على la peau ديالهم ناشفة، وكيحيد سميتو، كيحيد التجاعيد من الوجه. كيكون وصلت لنهاية الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا واخا غير شوية. ايوا ما تنسونيش بالدعم ديالكم ب les j'aime، وهنا ان شاء الله نكون وصلنا لنهاية الفيديو. نتلاقى معكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم، bye bye.